اول تجربه مع جعفر قاسم، كيفاش كانت، كيفاش طريقه العمل تاعو وطريقه كيفاش يقولوا ادارة الممثل، كيفاش حسيتها انت؟ شوف، انا جعفر كي مدلي le rôle باين باللي دار فيها confiance. ولا قلت لي درت plusieurs fois ال casting et tout. Voilà، donc مدي la confiance. مش قال لي هشام، قال لي بعث لك l'ascenseur دوكا، ماذا بيا ترجعها لي، c'est-à-dire دائما يقول. في la préparation دائما يقولها. دائما يقولها. Voilà. قالها لي. Voilà، c'est-à-dire في la préparation، donc فهمت باللي قال لي دوكا c'est عندك واحد la partie اللي خلاني فيها libre، ما دارليش زعما ما دارليش la pression ولا c'était ça. شغل جازت l'expérience مع جعفر جازت souple، فهمتني؟ Vraiment حسيتها بزاف هايلة و découvrit روحي انا تاني autant que هشام بن ميرة. قبل ما زعما نحوس على علي عمار، على ال personnage، تعلمت بزاف من هذا ال personnage علي، علمني même هشام، فهمتني؟ Découvrit روحي عفايس ما كنتش نعرفهم. تكتشف جسمك، تكتشف Oui. Les limites تاوعك، حتى القدرات تاوعك. اه. هذه في التكوين الممثل هذه.